رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الذين آتيناهم الكتاب يعرفونه كما يعرفون أبناءهم. الذين آتيناهم الكتاب يعرفونه كما يعرفون أبناءهم. الذين خسروا أنفسهم فهم لا يؤمنون. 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 ومن أظلم ممن افترى على الله كذبا أو كذب بآياته. ومن أظلم ممن افترى على الله كذبا أو كذب بآياته. ومن أظلم ممن افترى على الله كذبا أو كذب بآياته. ومن أظلم ممن افترى على الله كذبا أو كذب بآياته. أو كذب بآياته. إنه لا يفلح الظالمون. إنه لا يفلح الظالمون. ويوم نحشرهم جميعا ثم نقول للذين أشركوا ويوم نحشرهم جميعا ثم نقول للذين أشركوا أين شركاؤكم الذين كنتم تزعمون. ثم نقول للذين أشركوا أين شركاؤكم الذين كنتم تزعمون. ثم لم تكن فتنتهم إلا أن قالوا ثم لم تكن فتنتهم إلا أن قالوا والله ربنا ما كنا مشركين. انظر
كيف كذبوا على أنفسهم انظر كيف كذبوا على أنفسهم وضل عنهم ما كانوا يفترون وضل عنهم ما كانوا يفترون ومنهم من يستمع إليك ومنهم من يستمع إليك फिर से ज़ेर ज़बर को लंबा नहीं खींचे ومنهم من يستمع إليك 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 हमज़ा की ज़ेर को वाज़े करें फिर से वमिनहुम ومنهم من يستمع إليك وجعلنا على قلوبهم أكنة أن يفقهوه وفي آذانهم وقرا وجعلنا على قلوبهم أكنة أن يفقهوه وفي آذانهم وقرا وإن يروا كل آية لا يؤمنوا بها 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 آية لا آية الله जी आयत आयात नहीं है आयत फिर से वइन यरौ وإن يروا كل آية لا يؤمنوا بها حتى إذا جاءوك يجادلونك يقول الذين كفروا يقول الذين كفروا إن هذا إلا أساطير الأولين يقول الذين كفروا إن هذا إلا أساطير الأولين وهم ينهون عنه وينأون عنه وهم ينهون عنه وينأون عنه फिर से وهم ينهون عنه وينأون عنه عنه लंबा नहीं करेंगे عنه وهم ينهون عنه وينأون عنه وهم ينهون عنه وينأون عنه وإن يهلكون إلا أنفسهم وما يشعرون وإن يهلكون إلا أنفسهم وما يشعرون ولو ترى إذ وقفوا على النار فقالوا يا ليتنا ولو ترى إذ وقفوا على النار فقالوا يا ليتنا نرد ولا نكذب بآيات ربنا
ربنا ونكون من المؤمنين يا ليتنا نرد ولا نكذب بآيات ربنا ونكون من المؤمنين. फिर से पढ़ें देखकर एक एक हर्फ को जी. يا ليتنا نرد ولا نكذب بآيات ربنا ونكون من المؤمنين. जब सुन रहे हो तो एक एक हर्फ को देख के सुना करें, जब पढ़ें जब भी एक एक हर्फ को देख के पढ़ें. ठीक है, एक एक हर्फ पर ध्यान देना. फिर से पढ़ें. ولا نكذب بآيات ربنا ونكون من المؤمنين. ولا نكذب بآيات ربنا ونكون من المؤمنين. بل بدا لهم ما كانوا يخفون من قبل. بل بدا لهم ما كانوا يخفون من قبل. फिर से ऊंची आवाज से. بل بدا لهم ما كانوا يخفون من قبل. ولو ردوا لعادوا لما نهوا عنه وإنهم لكاذبون. ولو ردوا لعادوا لما نهوا عنه وإنهم لكاذبون. لما نهوا عنه وإنهم لكاذبون. لما نهوا عنه وإنهم لكاذبون. وقالوا إن هي إلا حياتنا الدنيا وما نحن بمبعوثين. بمبعوثين. ولو ترى إذ وقفوا على ربهم قال أليس هذا بالحق قالوا بلى وربنا قال فذوقوا العذاب بما كنتم تكفرون. قد خسر الذين كذبوا بلقاء الله قد خسر الذين كذبوا بلقاء الله بلقاء الله حتى إذا
بغتة قالوا قالوا يا حسرتنا على ما فرطنا فيها وهم يحملون قالوا يا حسرتنا على ما فرطنا فيها وهم يحملون أوزارهم على ظهورهم ألا ساء ما يزرون وما الحياة الدنيا إلا لعب ولهو وللدار الآخرة خير للذين يتقون أفلا تعقلون أفلا تعقلون قد نعلم إنه ليحزنك الذي يقولون ليحزنك الذي يقولون فإنهم لا يكذبونك ولكن الظالمين بآيات الله يجحدون يجحدون ولقد كذبت رسل من قبلك فصبروا على ما كذبوا وأوذوا فصبروا على ما كذبوا وأوذوا حتى أتاهم نصرنا حتى أتاهم نصرنا أتاهم حتى أتاهم نصرنا ولا مبدل لكلمات الله ولقد جاءك من نبأ المرسلين
وَلَقَدْ جَاءَكَ مِن نَّبَإِ الْمُرْسَلِينَ وَلَقَدْ جَاءَكَ مِن نَّبَإِ الْمُرْسَلِينَ وَإِن كَانَ كَبُرَ عَلَيْكَ إِعْرَاضُهُمْ فَإِنِ اسْتَطَعْتَ أَن تَبْتَغِيَ نَفَقًا فِي الْأَرْضِ وَإِن كَانَ كَبُرَ عَلَيْكَ إِعْرَاضُهُمْ فَإِنِ اسْتَطَعْتَ أَن تَبْتَغِيَ نَفَقًا فِي الْأَرْضِ أَوْ سُلَّمًا فِي السَّمَاءِ فَتَأْتِيَهُم بِآيَةٍ أَن تَبْتَغِيَ نَفَقًا فِي الْأَرْضِ أَوْ سُلَّمًا فِي السَّمَاءِ فَتَأْتِيَهُم بِآيَةٍ وَلَوْ شَاءَ اللَّهُ لَجَمَعَهُمْ عَلَى الْهُدَى فَلَا تَكُونَنَّ مِنَ الْجَاهِلِينَ فَلَا تَكُونَنَّ مِنَ الْجَاهِلِينَ إِنَّمَا يَسْتَجِيبُ الَّذِينَ يَسْمَعُونَ وَالْمَوْتَى يَبْعَثُهُمُ اللَّهُ ثُمَّ إِلَيْهِ يُرْجَعُونَ وَالْمَوْتَى يَبْعَثُهُمُ اللَّهُ ثُمَّ إِلَيْهِ يُرْجَعُونَ والموتى जी फिर से पढ़ें وقالوا لولا نزل عليه آية من ربه آية من ربه फिर से وقالوا آية من ربه फिर से وقالوا
قل إن الله قادر على أن ينزل آية ولكن ولكن أكثرهم لا يعلمون وما من دابة في الأرض ولا طائر يطير بجناحيه إلا फिर से गौर से देख के गौर से सुने وما من دابة في الأرض ولا طائر يطير بجناحيه إلا بجناحيه إلا أمم أمثالكم ما فرطنا في الكتاب من شيء ما فرطنا في الكتاب من شيء ثم إلى ربهم يحشرون والذين كذبوا بآياتنا صم وبكم في الظلمات من يشاء الله يضلله ومن يشاء يجعله على صراط مستقيم من يشاء الله يضلله ومن يشاء يجعله على صراط مستقيم من يشاء الله يضلله من يشاء الله يضلله ومن يشاء يجعله على صراط مستقيم
सुब्हान रब्बिक रब्बिल इज्जति अम्मा यसिफून व सलामुन अलल मुरसलीन वल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। सुब्हानक अल्लाहुम्मा बिहम्दिका नशहदु अल्ला इलाहा इल्ला अंता नस्तगफिरुका व नतूबु इलैक। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाह।